يؤدي سرطان المبيض لوفاة عدد كبير من النساء، وغالبا ما يشار إليه على أنه القاتل الصامت بسبب انتشاره دون أعراض واضحة ومميزة، مما يؤدي إلى اكتشافه في مراحل متقدمة. وسوف نشرح عنه وعن أبرز أعراضه وطرق علاجه في هذا المقطع. جاهزين؟ يلا نبلش. ما هو المبيض؟ المبيض هو أحد أجزاء الجهاز التناسلي الأنثوي، إذ تمتلك كل أنثى مبيضين على كلا جانبي الرحم في منطقة الحوض، بحيث يقارب حجم كل منهما حبة اللوز، ويتصلان مع الرحم بواسطة قناتي الفالوبيان. تتلخص وظيفة المبيض في إنتاج البويضات وتخزينها، إضافة إلى إنتاج هرمونات الأنوثة المتمثلة بالأستروجين والبروجستيرون، المسؤولان عن العديد من الصفات في جسد الأنثى، مثل شعر الجسم، تكون الثديين وتطورهما، وشكل الجسم ككل، إلى جانب دورهما المهم في الخصوبة، الحمل والدورة الشهرية. بالنسبة لسرطان المبيض، فهو نوع من الأورام السرطانية التي تتكون في الخلايا المكونة للمبيض، إلا أنه أيضا قد يبدأ في قناة الفالوبيان وينتقل إلى المبيض بعد ذلك. ولكن الأهم هو أنه يمكن للأورام السرطانية أيضا أن تستعمر الخلايا الطلائية epithelial cells، والتي تغطي سطح المبيض الخارجي، وإليها تنسب النسبة الأعلى من سرطانات المبيض بنسبة تتراوح بين 85% إلى 90%، مقارنة بأنواع الأورام السرطانية الأخرى في نفس الجزء. من الممكن أيضا أن تبدأ الخلايا السرطانية اجتياحها للمبيض في الخلايا الجنسية germ cells المسؤولة عن تكوين البويضات، أو من الخلايا السدوية stromal cells، والمسؤولة عن إنتاج هرموني الأستروجين والبروجستيرون، والتي تساعد في تماسك تراكيب المبيض مع بعضها البعض. السبب الدقيق وراء الإصابة بسرطان المبيض وبدء انقسام الخلايا بشكل غير طبيعي هو موضوع غامض للآن، إلا أنه من الممكن تعداد مجموعة من العوامل التي ترفع من خطر الإصابة بسرطان المبيض لدى بعض النساء، وأهمها التقدم في العمر، إذ إن نسبة الإصابة بسرطان المبيض ترتفع بنسبة 50% لدى من تفوق أعمارهن 63 عاما. التاريخ المرضي العائلي للإصابة بسرطان المبيض أو بسرطان الثدي. طفرات جينية موروثة، إذ تشكل نسبة الإصابة بسرطان المبيض نتيجة وراثة جينات غير طبيعية ما يقارب 5% إلى 15% من الإصابات المسجلة. وغالبا ما تعزى الإصابة بسرطان المبيض نتيجة خلل في الجين BRCA1 و BRCA2. إنجاب طفل بعد سن 35 قد يرفع خطر الإصابة أيضا. الإصابة السابقة ببعض أنواع السرطان مثل سرطان الثدي أو سرطان الأمعاء. العلاج الهرموني المستخدم لدى بعض النساء بعد انقطاع الطمث يرفع خطر الإصابة بسرطان المبيض. الإصابة ببعض المشاكل الصحية الأخرى مثل مرض السكري والتهاب بطانة الرحم. العلاج الإشعاعي الذي يستهدف الخلايا السرطانية في أماكن أخرى من الجسم قد يرفع من خطر الإصابة بسرطان المبيض، لكن بنسبة قليلة. وأخيرا السمنة والتدخين. تشعر بعض النساء بمجموعة من الأعراض المبكرة المصاحبة لسرطان المبيض، إلا أنها لا تكفي لأن تدق ناقوس الخطر لديهن بضرورة التشخيص والكشف عن الحالة، إذ إن أعراض سرطان المبيض تتشابه مع الكثير من الأعراض الاعتيادية المرافقة لبعض المشاكل الصحية الشائعة. ومن الأعراض المبكرة لسرطان المبيض هي انتفاخ البطن مصحوبا بألم وضغط في ذات المنطقة، الشعور بضرورة التبول بصورة متكررة أو الحاجة الملحة والعاجلة للتبول، الشعور بالامتلاء سريعا بعد تناول الطعام. كما أنه من الممكن أن يترافق سرطان المبيض مع مجموعة أخرى من الأعراض الأقل شيوعا، منها الشعور بالتعب العام والإرهاق الجسدي، حرقة في المعدة، ألم في أسفل الظهر، التهاب الجلد والعضلات، ديرماتومايوسايتس، عسر الهضم، تغيرات في الدورة الشهرية. يتضمن علاج سرطان المبيض خطوات مختلفة باستخدام تقنيات جراحية أو دوائية يتحدد ترتيب إجراؤها للمريضة بعد التشخيص والاستشارة مع الاختصاصي، وهي كالتالي: العلاج الجراحي. يلجأ الاختصاصي للعملية الجراحية في حال الإصابة بسرطان المبيض لغرضين رئيسيين: أولا تحديد مدى انتشار الخلايا السرطانية، من ثم الاستئصال الجراحي لهذه الخلايا والحد من انتشارها. قد يشمل الاستئصال كل من المبيض المصاب أو كليهما، قناتي فالوبيان، الرحم، الثرب المحيط بالقولون، وأي أنسجة أخرى وصل لها الامتداد السرطاني في المنطقة المصابة. العلاج الكيميائي
تتلقى المريضات بسرطان المبيض جرعات من العلاج الكيميائي إما عبر الوريد أو الفم أو عبر الصفاق في البطن مباشرة نحو الورم. غالبا ما يتبع العلاج الكيميائي العملية الجراحية التي استهدفت استئصال الخلايا السرطانية، وذلك للتحقق من القضاء الكامل على ما تبقى من خلايا خبيثة. يذكر بأن الآثار الجانبية للعلاج الكيميائي لسرطان المبيض ذات حد أقل مما هي عليه لبقية أنواع العلاجات الكيميائية لأنواع السرطان المختلفة. على الرغم من أن سرطان المبيض قد يصيب النساء في أي مرحلة عمرية، إلا أنه أكثر شيوعا في فترة ما بعد انقطاع الطمث، أي بعد سن 50 عاما، لذا ينصح غالبا بإجراء التشخيص الدوري للتحقق من سلامة المبيضين والمساعدة في الكشف المبكر عن الأورام السرطانية التي قد تنشأ في أي منهما، ما يرفع من معدل نجاح العلاجات المتاحة. بنتمنى إنكم استفدتوا من هالمقطع. ما تنسوا تعملوا لايك واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لحتى يوصلكوا أي فيديو جديد بخص صحتكم. نتمنى الصحة والسلامة للجميع، وشكرا لكم.